طيب وكيف تحملت كل هالظلم؟ عمو بنسى الظلم والظلام وكل الأحلاف الاستعمارية البغيضة، بس ترجع لي بنتي اللي حرموني منها بعد ما حرموني من أمها. ولو عمي 20 سنة ما هدوا حيلك، هدت حيلك هاللحظة. شوفي عمو، شوفي تفضلي. هي صورة صورناها، يعني كنا نصور لما حط رجل لورا رجل قدام، 1 2 3 وفقسنا، فقست لهم الصورة. هي أمال عندها نفس الصورة هي وأمها. هي صورناها بالفيلا، يعني كنا بالفيلا. هي طول بالك عمي غوار. هي ما من وقتها عمي غوار طول بالك. من وقتها ما عاد شفتها. كرمالي يا عمي. ما بعرف عمي وين غوار طول بالك. أبو الهنا يا مو مشكلة، الآنسة حسنة فهمت القصة، ما عاد في داعي نخبي عليها. وهي بوسة حتى تروق. لا كان بوسة تانية بروق أكتر. لو تشوفيها عمو، لو تشوفينا شلون هي تبهدلني وأنا مبسوط. لكن ضرب الحبيب زبيب. لا ما وصلت للضرب. المهم كيف بدك تساعدينا هلا؟ ما بعرف، بس لازم نفكر مع بعض، لأنه مو معقول إلا هذا أبوكي هيك خبط لزق، لأنه ما عندك فكرة قديش بتكرهه. يعني على قد ما عانت بعمرها. هذا اللي قالنا اياه الاستاذ عبد الرحمن. طيب يعني شو جنيت أنا يا تكرهني؟ عمو هاللي بتعرفوا إنه أبوها قتل أمها من شان شوية مصاغ. قلبي فحم عليها وعلى أمها. لازم نلاقي طريقة نقربهم من بعضهم ولو مؤقتا. على شرط بدون ما تعرف إنه أبوها. والله بتقتله. طيب وإمتى يعني بدها تعرف؟ الشغلة بدها راس خيط يثبت براءتك. طيب ممكن إعادة المحاكمة عن طريق محامي أو إعادة التحقيق؟ الشغلة من 20 سنة واللي شهدوا ضده صاروا أكبر من الشهادة. طيب مؤقتا رح بخترع لها قصة وبعزمك لعنا فنجان قهوة. بس على شرط عمو، أنا اللي بساوي لا هو. لا أول مرة ادرك علي يا عمي أبو الهنا. لا غوار معلش، شنو صارت تعرف. لازم ضلنا هديلك أبو الهنا حتى ما أغلط قدام أمل. وأنا ما بنعزم؟ طول بالك المرة الثانية، حاكم ما بعرفها على زميل إلي بالشغل أو بالجامعة إلا وبتقلي ومين قال لك بدي عريس؟ آخر واحد طرقته بوكس قبل ما يمد إيده ويصافحها. قال ليش غمزة؟ يا حبيبتي هالأمل يا رامز، بضل قلبي الهدة بالهدة مو خوفي عليها. بتخوف بلد. منيحة اللي ما عملت لك شي لما لحقتها اليوم الصبح. الله ستر. أنا بتسمحوا لي لأنها بتكون عم تستناني هلا على الغداء. طبعا لا شفتكم ولا شفتوني. أكيد. طيب وإمتى عزيمة القهوة يعني؟ بكرة بعد الظهر لكون رجعت من الشغل. طيب ومن هون يا بكرة كيف بدي أشوفها؟ أنا بخلي لك البرداية مفتوحة وأنت لا تلزق بالشباك، عود بصدر الأوضة ما بتبين. تشرفنا سيد رامز، كثير سعيدة بمعرفتك. أنا بشعر بنفس السعادة. وأنا كمان اليوم كثير سعدان اليوم. لما الواحد بيشوف مثلك بيقول لسه الدنيا بخير. ولازم تضل بخير. خلينا نشوفك ها. إن شاء الله الأيام جاية كتير. المهم نوصلهم لبعض. اجي معك؟ شو تجي معي؟ قصر لك عني شي نص ساعة زمان. إيه والله بتكشفنا. يلا بخاطركم. مع السلامة. وين رايح؟ تفضل. مو عازمني على سندويش مدور؟ صحيح يا عمو، كنت رح انسى.
اخته شنطة مقفولة وقالوا له خدها لمكتبنا بحلب. وما فتحها يعرف شو فيها؟ امتى كان شوفير يفتح شنطة لمعلمه؟ ايه، وبعدين؟ لحظة، نسيتيني كيف حكالي القصة. ايه عالطريق وقفته دورية. شو في بالشنطة؟ ما بعرف. قولي كسروا الشنطة. يا حرام، طلعت مخدرات وعلق 20 سنة بالسجن. طيب ما قال لهم انه الشنطة مو إلي؟ شو الفايدة؟ معلمين ومتمكنين قدروا يدبروا 100 شاهد انه الشنطة إله. لا قوم شوف شنطتي، اكيد حشتي لي فيها شي. دفسي وليه؟ يلا بكره بشوفها على ضوء. يا حرام، كان من رجعته من حلب بده يطلع اخته من المستشفى. هي اللي معها هداك المرض؟ تمام، لأنه الدكاترة قالوا له ما بقى نقدر نعمل لها شيء. وهلأ يا حرام ما بيعرف أخته عايشة ولا ميتة وعم يدور. وما يروح يسأل عنا مطرح ما كانوا ساكنين؟ هلأ إذا أنا غبت عنك فجأة 20 سنة برجع بلاقيكي بهالأوضة؟ أنا بجوز تلاقيني، بس أبو رغد أكيد لا. وهن شروانة كانوا آخذين أوضة عند جماعة، ولما طلع من السجن الحارة كلها ما لقاها، أصلا محلها صار بنايات. وما له أهل يسأل؟ شرواكي مقطوع من شجرة، ما له غير هالأخت وهي ما لها غيره. ايه، وأنا شو علاقتي بموضوعه؟ ها اجينا للخلاصة. علاقتك انك بتشبهي اخته لما كانت بعمرك، وهو يا حرام كل ما عم بيشوفك عم يتخيلك هي. دخلك؟ ايمتى حكالك هالسيرة؟ الصبح وانا رايحة على الشغل كان جاي، لانه هو بيشتغل ناطور ليلي بجريدة. قال لي حاسس انكم زعلانين مني، اسمحي لي وصلك واحكي لك قصتي. ما خرطت مشتي هالقصة. دخيل مشتك يا ام شعر منكواش. ايه شو هالصدفة هي؟ نهار اللي بده يطالع اخته من المستشفى يفوت على الحبس؟ اي ليش لا، اصلا صدفة صغيرة ب100 فيلم. يعني القصة شايفتيها فيلم؟ نامي وليه؟ بطولة مين؟ امال هلا رح تجدبيها؟ يعني هو ليش كان عم يبصبص عليكي؟ شو يعني بده يتجوزك؟ لقيت لك ثغرة بالقصة. طالما مقطوع من شجرة وماله متجوز، مين هذا الشاب اللي كان معه؟ وشو دوره؟ هذا صحفي بيشتغل بالجريدة، سمع بقصته وعم يحاول يساعده، بلكي بيلاقي خبر عن اخته. لقيت لك ثغرة تانية. ليش اسمه أبو الهنا؟ معناتها متجوز وعنده هنا. لك دخيلة أجازة كريستي، اندفسي بقى اندفسي. لقيت لك ثغرة ثالثة. رح ناديله يجي يشرب عنا فنجان قهوة. إذا بدك أنا بروح. لا بلا، انت بخاف منك. يا ريت قلنا له على الغدا، أكيد ما عنده حدا يطبخ له. بلاها هالدلقة، شي منه ولا كله. فنجان قهوة وخاطرك مع السلامة. مرحبا. أهلين. شو وينه عمو أبو الهنا؟ يا أنا عمو بالهنا. شو عامل بحالك؟ لك والله ما عرفتك. شني حلقت دقني يعني احتفالا بالمناسبة اليوم. إيه هيك أحلى، إن شاء الله ألف نعيمان. ينعم عليك إلهي يا رب. شو هالجخ كله؟ بالمسرح قالوا لي استعير شو ما بدك من مستودع الملابس والبس. هذا الجاكيت وهي الجرافي تبعت مسرحية ويست سايد ستوري. طيب يلا تفضل. يلا. المهم انت مضوق اختك. أنا مالي أخت.
هاي القصة وأمل بتشبهها، مشان هيك بتضلك تبحلق فيها. يلا تفضل. يلا. شو هدول؟ دول وردات جايب لكم اياهم شنو اول زياره. وليش هالوردات؟ خلص خليهم لغير مرة. غير مره بجيب غيرهم بيدبلوا بعدين. خلاص بتجيب غيرهم حتى ما تبين انها مركبة. يلا امشي. يلا. معك. أهلا وسهلا جارنا، تفضل. أجي. تفضل ابو الهنا، ليش واقف؟ بس ما بدي ضايقكم. بالعكس اهلا وسهلا فيك. كيف بتحب قهوتك؟ هيا الله شيء ما عذبكم. أنا بساويها حلاوة المصالحة. كيف بتحبها؟ حلوة، مرة، دلعة؟ خليها مرة حتى ما تتغير علي طعمة الأيام يعني. ان شاء الله الايام بتتعدل معك يا عمو وبتشربها قطر. إن شاء الله. عمو أنا كتير آسفة لأني فهمتك غلط. أما معك حق عمو تفهمي مثل ما فهمتي، لأنه ما حدا عم يفهم شيء أبدا. الوضع بالمنطقة كله مكركب يعني. جرايد بتقول بده يصير سلم، جرايد بتقول بده يصير حرب. ما عم نفهم. يصير أحسن من هالعيشة. شبه هالعيشة. تضربي أنت وياها. إذا أجيت على الدنيا أم قتيلة وأب مجرم. خلصنا هلا. عمو ابو الهنا مو ناقصه. عم اشكي له همي ليخفف همه، لأنه هاللي بيشوف مصيبة غيره بتهون عليه مصيبته. عزمنا عمو ابو الهنا مشان نروق الجو، مو مشان نحط الحزن بجرن ونفتق جروحاتنا. آسفة عمو، بس سيري وانفتحت. ايه سكرية. وأنا هاللي جنني هذا الشاب اللي كان معك بالشباك. قلت لحالي شو لم شاب على ختيار، معناتها مستقصديننا والشغلة فيها إلنا. قلت لك هذا صحفي بيشتغل عند عمو ابو الهنا بالجريدة، وسمع بقصته وعم يحاول يساعده. لا هو مو هو بيشتغل عندي، أنا بشتغل عنده. هو صحفي، أنا آذن يعني بالجريدة. قلتيلي بعدين، بس بالأول ما كنت فهمانة الطبخة. ايه من امتى كنتي تفهمي؟ انت ما تكوني محلي كيف تفهميها؟ هديك اليوم لما اجى العم بالليل مو متي من رعبتك؟ ايه مزبوط، بس مو مين ما قال لي محلل تحلب عينك ببوكسو. لا عمو، لا تبوكسو. شفتي هاللي بيفهم؟ يعني حتى لو بوكستني إلي ما كنت بزعل. وهاللي زاد الطين بل نهارها انك لحقتني من قرنة لقرنة بالطريق. ايه عمو، شنو انا يعني خفت يقوم حدا يضايقك بهالطريق، لانه بحس انه انت مثل بنتي. مثل اختك. مثل اختك لانها بتشبهها. ايه مثل اختي. شو قلت انا؟ قلت بنتي. مثل اختي شنك بتشبهها. شوفي لي فنجان. اول شي بدي اشوف فنجان عمو ابو الهنا. ايه عمو، حسنا كتير شاطرة بالفنجان وبتكذب كل كذبة هالقد. سمعينا. عمو عندك مفترج؟ ارجيني؟ ايه والله، ليكو. لك هذا المفترج. هي زعلة. هي الزعلة اللي كانت بيني وبينك. الحمد لله، وهلا راحت. اذا راحت ليش ردت طلعت بالفنجان؟ هاي لانه كله طحل، قد ما بتعرف تعمل قهوة عمو. المرة الجاية اعمليها انتي. وامتى ان شاء الله المره الجايه؟ امتى ما بدك، المهم عندك مفترج. هي معناتها باذن الله اذا الله ما خيبنيها بوقت قريب بدك تسمع خبر حلو عن اختك. عمو لحتى يزبط الفنجان اعتبرني اختك الكذابية من هون لتلاقي اختك الحقيقية. يا ريت يا عمو، يا ريت. ايه عمو، وهي مكايب ابو رغد كمان. عجبكم؟ قال دفع لي مشان طفشكم. كتير توفق.
تعالوا نمثل عليه خناقة، بلكي بتاخد منه ال 25 ليرة. ايه لك اسكتوا، لك زادوا رفع لي اياهم لل50 هلا. ان شاء الله ليرة، مشت هي مص دمه لانه بفرنك. خلينا نعزمك بكره على الغدا، وبنعمل لك كواج. الاساس بتعرف تعمل غيرها. لا معلش يعني بدكم تسمحوا لي بكره ما بقدر. اجلوا لي اياها العزيمه تبع بكره، شنو بكره انا بدي اعزمكم لانه عندي مناسبه كتير كتير مهمه. وشو هالمناسبة الكتير مهمة؟ بكره بدي اشوف رفيقي من 20 سنه، وعده الساعه 12 تمام. من 20 سنة وعده الساعة 12؟ ايه بس هو يعني ما معه ساعه. معقولة هاي؟ بتعرف عمو، يا ريت الله رزقني بأب وفي مثلك، بس يا خسارة. تبناها عمو. ايه عمو، اتبناني بلكي بخلص منها. كتير مضايقتك. لك تعدي بوشي طول العمر. ايه والله بطق. تعالوا لكم احسن ما تختلفوا. بتبناكم انتوا التنتين يعني. انت مثل بنتي وانت مثل اختي، يا اما بالعكس يعني. انت مثل بنتي وانت مثل اختي.